وين احو؟ هذا هو. أوب. احو هيدا كثير مهضوم، وبتلبسيه بالليل وبالنهار. هيدا مجرد ما بتلبسيه بتشوف الناس بلا تياب. تخيلي تلبسيه بلا شيء بلا شيء، بس تبين الدرزه، ببين الواحد مزلط. لازم مجرد ما يلبسوا الواحد. هلا لا لا لا، انه كثير مهضوم ومنه غالي. يعني انت مثلا بعينك فلان تشوفي بلا تياب نصين. نص في هيدا نازل منه 4. كثير مهضوم، وانا حابب يعني اذا بدك بهديك اياه، حتى اذا ما راح تدفعي حقه. لا، لان بيلبق لعيونك، فيك تستعملي ليل ونهار. مجرد ما تلبسيه بتشوف العالم بلا. لحظة، كيف بتشوف العالم بلا؟ بالضبط كيف خلقك ربك. ايه. هيك. ليش شوفي شو معمول هيدا الورق؟ ازاز شو هي؟ ما بعرف، غريب هو بالصين. لا لا. لكن لحظة لحظة يا مسيو، لحظة. عن جد لا. اكيد اكيد لا. عم تمزح معي. لا. مش مزبوط. بدك حطي يتفرجوا علي، ما عادي كثير مهضوم. لا. كتير. لا لا. انا عادة يا مسيو. شوي. دخلك انا. روق شوي. شو في؟ كثير مهضومين وانا بدي مشيهم. في هولي اذا بتحبي تفضلي. شيلهم من ايدي. خلص ما تعطلي هم. في هولي كثير مهضومين وبيعقدوا. لا شيلهم. بدك لحظة بدي صغيرة. أعمل خلص بقى. انا بدي اياك تمشيهم مهضومين. شو بدي مشيهم؟ طب ليش عم تعصبي؟ انا بدي انا مازال هون. انا بدي اهديكي، انا بدي خلص خلص شيلهم. رح شيلهم. يا الله. لحظة صغيرة، طب ليه عم تعصبي؟ بدك تشوفيني؟ ما بدي اشوفك. شوفيني وبشوف. لا بالك، ما بدي اشوفك. هلا انا مش بدي دكتور. فل. انا مش دكتور هون، انا مش شغيل هون بس. شغيل؟ ايه بس ومعلمك سمح لك تستعمل هيك عوينات؟ هذا عم نبيع منه. ما عم تحطهم، ما تحطهم. عندي هيدي اذا بتحبي، تعي شوفيها. قربي. في عندي هيدي عم بتصورك program جديد، بدل ما فرجيك نجوم الظهر بفرجيكي حالك على اليوم. Sorry. عن جد يعني عن جد كثير عصبت. لا لا، بدنا بس تقولي لها bye لما تكوني زعلانة، معناتها ما افتكروك زعلانة، بس قولي لها bye للكاميرا وكنت انه ما بيعملوا شيء لعوينات. لا ما بيعملوا شيء، حطي ما في شيء. فرجيني.